ما حلاله وماله من جاء لازم الحاضي يعينه ربعه وبني عمه ومن طريق الرجال. هذا هو المامول منه ولا احنا متكاثرينها منه من الراكان والوداعي مع اكرام المجلس ولا نصرف الربوع الباقي كل الموافق. اكرمنا بالموافقة على كرامته. ترى احنا ما احنا اللي نسوي الكرامة، هو اللي والله مكرمنا يعلم الله علامة حق. الله يكرمك. اللي جعلها جيد اللي مثله وشرواه والله انها عيد وانها كرامة. الايام كلها عيد. مرحبا بك يا ابو ناصر، انت والربع اللي معك، تموا على غداكم. والله لو انك خويتنا على كيفنا علي الطلاق حقك في عيال البيت. انا معلق شرطي حلفت ولا يتعدى ورديتنا من اللي في خطابنا، لكن نسلم ونعوض. تسلم على تفضل يا مرحبا يا مسهلا. قوم قوم ولا حد يقعد، اصحني قوم، الله يحييكم. الله يمسيكم بالخير يا طوال العمار. متخاويين حنا ويا رجل الافعال قبل الاعمال وبني عمه ابو ناصر ستر بن عبد العزيز الركان. الله يمسيك بالخير يا ابو ناصر. مساك الله بالنور يا مرحبا، يلا حيا. هذا اليوم المبارك. الله يبارك فيك. اكرمتنا اولا بقبول العزيمة وثانيا بخوتك الطيبة. الله يسعدك طال عمرك، الله يسعدك. ويسعدك. احنا تشرفنا بخوتك. الله يطول عمرك ويرحم والديك. حتى المطر. والاخ محمد بن عبد الله المطرقة. الله يحييك يا ابو سعد. يا هلا يا هلا يا هلا يا مرحبا. والله عمرك ساعة. الله يبارك فياكم. ايش يقول الشاعر؟ يقول يا سعد بيني وبينك كل شيء مدرك. الله الله. طيب علمك يرفعك عندي مو بيهدمك. يا سلام. وعاد كمل. بيض الله وجهك ما قصر. متوجهين القطر يعجب عين ربعنا وبني عمنا اللي هناك عامة، ويعجب عين اخونا الغالي فهد بن عبد الله بن غنيم آل دواس الوداعين، جعل الناموس فاله وهم من اهل النواميس بلبل وبغيرها. يستاهل ابن عمي. اي والله يستاهل كحيلان.